السلام عليكم البنات، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى كلكم تكونوا على خير وبخير. مرحبا بكم على قناتي وقناتكم اسباس موناليزا سول. مرحبا بكم في فيديو جديد اللي غادي يكون يعني من نوع خاص. غادي نشارك معكم فيه روتيني ملي كتكون عندي العراضه، سورتو الناس اللي كيكونوا بوحدهم يديهم بوحدهم، او يعني العروسات المبتدئات اللي كيكونوا كيخافوا من العراضات وكيخافوا على انهم ما يقدوش بها. فاليوم بغيت يعني نبسط لكم الامور ونوريكم الطريقه يعني السيستم اللي تمشيو عليه، وان شاء الله غادي تقدوا بالعراضه ديالكم 100%. انا البنات في روتيني يعني اللي كندير عندي ضروري نهار العراضه عندي كنقسمها على جوج. اول حاجه البنات كنشد ورقه وستيلو وكنقيد لي بلا اللي غادي ندير، يعني لي سالاد و لي بلا ولا كلاص اللي غادي ندير او ما غاديش نديرو الديسير، وكلشي كنقيدو وكنقيد شنو غادي نحتاج باش هكا كنسهل عليا الامور. كناخذ مع داك الورقه كنمشي كنتقدا داكشي اللي خاصني كله. يعني اول خطوه هي تقيدو شنو نتوما محتاجين وشنو نتوما خاصين، خصوصا البنات اللي كيكونوا يعني مثلا في خارج المدينه. الحاله ديالي انا في يعني ماشي في سونتر فيل، انا في الضواحي ديال مدينه فاس. يعني كنلقى صعوبه شحال من مره كنقلب على شي حاجه ما كنلقاهاش هنا، سكي خصني ضروري نكون مقبل مقيده شنو خاصني باش كنتفادى داك تسعب ساعتها وتكون خاصني شي حاجه وما نلقاهاش. يعني ضروري الورقه والستيلو. اول حاجه كندير بها هي كنقرر بدا السلطه اللي غادي ندير، واش غادي ندير لي سالاد اللي غادي يكونوا سخونين بحال زالوك بحال تكتوكه بحال شي فلور، المهم يعني اللي سخونين. مثلا ملي كنكون غادي ندير لي سالاد اللي غادي يكونوا هكا بحال زالوك وتكتوكه، انا من قبل كنشوي داكشي اللي خاصني كله، كنجمعو في بلاستيكه كنديرو في الكونجيلاتور. يعني النهار ديال العراضه بالضبط قبل ما كيجيو الضياف ديالي كنديرهم بشرموله ونطيبهم. الحاله ديال دابا العراضه اللي انا دايره لدارنا، فانا غادي ندير سالاد غويال، يعني سالاد كبيره اللي غادي نديرها هي لونطري. يعني غادي تكون عندي فيها لي بروشيت، غادي يكون عندي فيها الديسير، غادي يكون عندي فيها الخضره، غتكون عندي فيها الحوت. يعني غادي تكون واحد السلطه اللي هي كبيره. فشنو كندير لها انا دابا؟ كيف ما كتشوفوا معايا انا دابا هذه عندي 8:30 ديال الليل، غدا ان شاء الله عندي العراضه. فانا في الليل يعني النهار كنجمع داري، يعني راكم عارفين الميناج كتحيديه عليك نهائيا، كنغسل الخضيره اللي غادي نستعمل. كيجي الليل كنرد مثلا دابا سالاد راني غادي نشاركها معكم في فيديو خاص. انا البنات ما غاديش ندير لكم يعني فيديو نجمع لكم فيه كلشي، لا ما غاديش نديرها. ندير لكم فيديو فيه الروتين ديال نهار العراضه، وفيديو د سالاد، فيديو ديال لي بلا اللي غندير، فيديو د لا كلاص، وفيديو ديال الديسير. هانتوما انا عندي هانتوما البنات كيف ما كتشوفوا انا هنايا راني رابطه بطاطا ديالي كتسلق. ها هي غادي نسلقها وغادي نديرها في بواطه ونغطيها بالسلوفان ونخليها دو كوتي. عندي هنايا خيزو درت له شويه ديال الملحه، غادي نسلقو شويه ماشي حتى يهرى، يعني يبقى شاد راسو. غادي نخليه يبرد، غادي نديرو في بواطه بالسلوفان لا ميم شوز. عندي هنا البيض خاف الباربه، حتى هي درت لها مليحه. غادي نخليها تسلق وغادي نخليها حتى تبرد. غندير لها في بواطه سلوفان وندخل في الثلاجه. يعني هادشي هذا قبل حيدوه عليكم. كذلك الرز البنات انا راني كنسلق دابا فيه، دايره الرز شويه ديال الزيت الماء ومليحه، غادي نسلقو حتى هو كذلك. غادي نعينو حتى يبرد، غادي نديرو في بواطه وغادي نجمعوه في بلاستيكه. عندي هنا كذلك داريكو، ها هي انا البنات كنفورها. يعني انا كنفضل نفورها حيت كتحافظ على اللون الخضر. المهم فورتوها شنو ما بغيتو، فورتوها او سلقتوها ليسونسيال غير كتزولوها هكا من العافيه، كتخويو عليها الماء بارد بزاف باش كتحافظ لنا على الخضوره ديالها. غادي ندير لي بروشيت غادي نشارك معكم ان شاء الله حتى هما التتبيله ديالهم. غتلقاو كلشي اون ديتاي
في الفيديو ديال السلطه ان شاء الله هوايه اللي غادي نحط لكم. لي بروشيت كذلك كندير لهم واحد التتبيله وكنغطيهم بالسلوفان وكنديرهم في الثلاجه. بالنسبه لي كروفيت غادي يبقاو حتى ساعه بساعتها، غادي نسوطيهم هذوك، ما ندير لهم حتى شي حاجه دابا. بالنسبه للهوت دوغ هو هذا، انا غادي ندير له واحد التتبيله حتى هو دابا، وغادي نبيتو فيها وان شاء الله غدا عاد غادي واحد التتبيله كتجي خطيره البنات ان شاء الله، غادي تعجبكم، يجربوها ان شاء الله وغادي يعجبكم الهوت دوغ بداك المذاق اللي غادي نشارك معكم. غادي ندير له التتبيله ديالو لا ميم شوز، غادي نخليه في الثلاجه مغطي بسلوفان، لان في الثلاجه راكم عارفين كتكون شحال من حاجه، يعني ما بغاش شي ريحه تطلق لي في الماكله ديالي، يعني ايفيتي داك الريحه داك السلوفان ونحط. هادو بالنسبه لي سالاد. بالنسبه للبلا فمثلا انا البنات ان شاء الله غادي نشارك معكم بسطيله بمذاق الحوت، هي ديال الدجاج ولكن على طيبه الحوت، يعني غادي تكون فيها المذاق ديال الحوت، غادي يكون غالي. ندير هكا باش نهضر معكم. كما قلت لكم البنات انا غادي ندير معكم ان شاء الله البسطيله ديال الدجاج بطيبه الحوت، تكون مالحه. فاليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم كذلك البسطيله ديالي. اليوم ان شاء الله غادي نشد الدجاج ديالي، غادي ندير له التتبيله وغادي نشد عليه بالسلوفان، غنديرو في الثلاجه حتى هو، يعني كلشي تقريبا راه غادي نديرو هذا النهار باش غدا ان شاء الله ما غاديش نتدرك بالوقت، سورتو اللي عنده دراري صغار، يعني ما كيلقاش الوقت مع الدراري اولا الشغل ديال الدار اولا هكا الكوزينه. غادي ندير كذلك اللحم، نشارك معكم الطريقه ان شاء الله. اللحم غويال غادي ندير فيه الديسر معسل، غندير فيه الفواكه معسله، غادي ندير فيها البنات ندير المشماش، ندير القوق، غادي ندير الاناناس، غادي ندير كذلك النقاص حتى هو معسل، يعني غادي نديرو ان شاء الله على طيب حتى هو المذاق حلو. فغادي نشد اللحم دابا ديالي وغادي نتبلو دابا، وغادي نجمعو في الطنجره الغاز ديالي، وغادي نجمع عليه بالسلوفان وغادي نديرو في الثلاجه. يعني شوفوا شحال من حاجه غادي نقدروها حنايا في الليله قبل، يعني ما غاديش تدركوا نهائيا، غادي تمشيو بلاتي عليكم. كذلك بالنسبه لاكلاص، انا غادي نشارك معكم لاكلاص ديال الفخيز، يعني سهل بسيط وما فيهش يعني كثره المقادير. غادي نديرو كذلك دابا ان شاء الله الرحمن الرحيم، نديرو دابا في الليل، غادي نغطيه بالسلوفان، نديرو في الكونجيلاتور ونخليه كيبرد لي حتى الغدا. حاجه وحده اللي ما كنديرش انا دابا هي الديسير ما كنغسلوش نهار من قبل، ما كنغسلوش لانه باش ما كيضيعليش، الو غادي نخليه حتى الغدا ان شاء الله، غادي نغسلو وغدا ان شاء الله عاد غادي نعاوطو ونقادو، يعني هكا كتمشيو خطوه بخطوه بلا ما كتدركوا راسكم نهائيا وبلا تعب. بالنسبه للبنات غادي نرجع لكم للسلطه. غدا ان شاء الله غادي تجيني سهله باش نمونطيها، حيت غادي نديرها لكم بواحد التقديم زوين. اللي غادي نشارك معكم الرز على طيب الحلاوه. الرز غادي نديرو معكم بالقرقاع، بالاناناس، بالتفاح، بالمايس، يعني غادي بالقرقاع كذلك واللوز، يعني غادي يكون عندي حلو، غادي نديرو بوحدو يكون عندي حلو. خلاص لي ليغوم اللي غادي نصوب هما اللي غادي يكونوا مالحين، مع طريقه زين اللي سهله وبسيطه و ميم طون غادي تجيكم مراقيه ان شاء الله الرحمن الرحيم. المهم هذه دابا عندي كيف ما قلت لكم 8 ونص ملي كنت بديت معكم الهضره. الوغ دابا غادي نخلي الخضره ديالي كتسلق ونعينها على ما تبرد، وعاد غادي نجمعها ان شاء الله في السلوفان ونتلاقى معكم ان شاء الله تشوفوا الروتين الثاني اللي غادي ندير هو الصباح ديال العراضه. الصباح ديال العراضه البنات حاولوا ما امكن النواض بكري، يعني ماشي كالاحوال العاديه ملي كتكون تبعك عراضه، ماشي بحال في الاحوال العاديه كتكوني وقتاش ما انت يعني راكي في دارك غداتك وقتاش ما وجد ولا لا، كتكوني ملي كتكون عندك عراضه النواض بكري. يعني مثلا راني انا غادي وقتاش ما نعست
وفي الصباح ان شاء الله راه 4 الصباح ل 5 الصباح غتلقاوني نت، لانني خصني نمونطي البسطيله، خصني نصب اللحم ديالي، خصني نغسل الديسير ديالي، خصني نقاد الطبله البنات. يعني الطريقه ديال التقديم ديال العراضه ديالكم غادي ندير واحد الطيه ديال المنيدلات، يعني غنحاول ما امكن تكون عراضه راقيه او ميم طون سهله او ميم طون بسيطه، ما تخافوش منها نهائيا. غادي نزوق الطبيله ديالي المنيدلات، نصوب تجفيفه خفيفه للدار، نطلق العود اللي انا ما كنستغناش عليها البنات في العراضه ديالي، وهو العود. انا دائما كنتلاقى الناس اللي كيجيو عندي بالعود، يعني كنحس قرب الوقت ديال الغدا كنحيد الحويجات اللي عليا، يعني الكوزينه صافي ساليت شغالاتي، كنطلق العود كنبخر به الدار، كيبدل لنا داك الريحه ديال الطياب في الدار، وكيعطي واحد النسمه زوينه. يعني حتى اللي كيدخل عندك بالعود، والعود كيصلي على النبي عليه الصلاه والسلام، يعني كيدخل من شارح. وملي كتكون البنات واحد العراضات اللي خاصه، مثلا كتدخل عندنا النفيسه اولا كتدخل عندنا العروسه، فحنا دائما ضروري ما كنوجدوا الحليب بالزهر وكنتلاقاوهم بالتمر في الباب. في الباب ضروري ما كنتلاقاوهم بالحليب وبالتمر والزهر. يعني هذا روتين ملي كتكون داخله عندي العروسه، وغادي نشارك معكم ان شاء الله روتين ديال ملي كتجي عندي العروسه ان شاء الله الرحمن الرحيم او النفيسه. المهم البنات انا ما غاديش نطول عليكم، خليكم معايا وهانتوما غتشوفوا الروتين ديالي، وما تخافوش نهائيا من العراضه، كونوا على يقين ان شاء الله غادي تقدوا بها الا تبعتوا النصائح اللي كنشارك معكم، خصوصا المبتدئات. انا عارفه كل مرة راها عارفه دارها شنو كدير فيها وراها قاده بشغالها، ولكن المبتدئات بالخصوص كيكون عندهم تخوف عادي كيف ما كان عندنا حتى حنايا. كان عندنا واحد الوقت مي بالنصائح ديال الوالدين ديال الخوت ديال الاحباب ديال الاصحاب كيبقاو يوعيوك شحال من حاجه، كلشي كيرجع ساهل، حتى حاجه ما تخافوا منها. وان شاء الله مع قناه اسباس موناليزا سول كلشي غيجيكم ساهل، كونوا على يقين. يلا البنات نخليكم. انا رجعت لكم البنات، بغيت نشارك معكم يعني التتمه ديال الروتين اللي قلت لكم. يعني ملي ساليت الخضره ديالي وجدتها كلها، كندوز باش كنوجد الطبيله اللي غادي نحط عليها الغدا، كنوجد مسبقا يعني الموينات ديالي هكا باش ما كنتدركش. يعني النهار ديال العراضه كنبقى غسل المواعن نمسح، فانا كنوجدهم بكري كيف ما كتشوفوا معايا. هذه هي الطبيله ديالي راني وجدت فيها كلشي داكشي اللي غادي نحتاج. هانتوما كلشي غسلته مسبقا، الماس الفريشطات المعالق لاصالاد. حاولوا ما تنساو حتى شي حاجه، داكشي علاش كنقول لكم يعني لا بكري ولا تيسا وجدوا كلشي. باش غادي نهز هذا راه ولدي كاس كيحط لكم هاد لي كويير هادو، قال لك خليهم، المهم خليهم. كنغسلهم مسبقا، كنمسحهم كيف ما كتشوفوا. هنا عندي الكويسات ديال المناضه كنغسلهم حتى هما وكنمسحهم. الاحسن البنات واحد لاستوس اللي انا كندير في غسيل المواعن ديالي سورتو الزاج، هو كنغسلهم بالخل. يعني كندير واحد شويه ديال الخل مع البرودوي اللي انا غادي نغسل به المواعنات ديالي. هادو المناضه، هادو الكويسات ديال الماء، هادو الكويسات ديال الماء موجداهم على بكري، جمعتهم هنا في هذا البلاطو وما قدنيش. هذا هو لاناب اللي غادي نحط عليه ان شاء الله الغدا ديالي. انا البنات لاستوس اللي كندير في غسيل ديال لي ناب ديال الطبله، كنغسلهم ماشي بالتيت، كنغسلهم بالصابون البلدي والماء سخون، كيخرجوا مشقشقين ما نقول لكمش. يعني انا جو بريفير الصابون البلدي في الصابون ديال لي ناب ديال الطبال. هنا عندي الغطيرات ديالي كلشي مغسول ممسوح. هنا عندي الغطره الكبار ديال 45، واحد غادي ندير فيه البسطيله، واحد غادي ندير فيه ان شاء الله الرحمن الرحيم اللحم، وهذا غادي نحط فيه الدسر.
و لا كلاص. هذا هو فاش غنحط لا كلاص هنا في هذا. غادي نحطو ان شاء الله هنا في الوسط وغادي ندور به الديسير ديالي. هادو هما المنيدلات البنات اللي خديت باش غادي نحط فيهم، باش غادي اللي غادي نحط في الطبله. ندير منيدلات ديال هاد لاناب، ولكن راكم عارفين الا مسحوا فيهم ولا هذا كيبقاو مطبعين، سكيفي هادو جوتابل. ندير بهم واحد الطيه زوينه البنات، غادي نشاركها معكم ان شاء الله الرحمن الرحيم. اسبيرون بيان ما ننساش. غادي نديرهم فوق الطبيله ديالي. عندي هنا البنات هاد لي فيغين، نتوما كلشي مغسول مزيان. هاد لي فيغين البنات غادي نديرهم في السلطه، غادي ندير فيهم لاموس سالي، غادي ندير دي زاميز بوش، غادي ندير فيهم لافوكا، لاموس لافوكا، لاموس ديال الكروفيت، ولاموس ديال الطون. كيجيو راقيين في التقديم مع الدسر، كيجيو شي حاجه امبيكابل. صافي هذه هي الطبيله ديالي. يعني هذا الشيء اللي غادي نحتاج ان شاء الله الرحمن الرحيم غدا ان شاء الله ملي غادي نكون كنصاوب الطبيله ديالي. انا وجدته دابا، قديته دابا وغادي نخليه. يلا البنات نخليكم مع تتمه ان شاء الله ديال الروتين. وهنا كيف ما كتشوفوا البنات راني موجده لي طاس، حيت حنايا ضروري عندنا من مور الغداء ضروري خصنا كافي نواغ. هذه عندنا عاده يوميا، يعني بعراضه ولا بلاش ضروري. يعني الدار الا عرضتهم وما درت ليهمش القهوه معصره راني بحال اللي ما درت حتى شي حاجه. صافي حتى لي طاس حتى هما راني غاسلاهم مسحاهم وموجداهم دافونس، هكا ما غاديش نتدرك جمعهم في هذا البلاطو. غدا ان شاء الله ملي غادي نكون غادي نبدا نوجد غنخوي هادشي هذا كله، عاد غادي نقدد الطبيله ديالي ان شاء الله الرحمن الرحيم. وهانتوما معايا ان شاء الله في باقي التفاصيل ديال العراضه ديالي. مرحبا بكم حتى نتوما معانا.